عالسلامة ومرحبا بكم في قناتكم قناة لافالوغ ابسولو. بالنسبة للجدد معنا، القناة هذه هي قناة تعليمية نلقاو فيها برشا فيديوهات من السابعة للبكالوريا. الفيديوهات هذوما لمواد علمية وأدبية كيما المات والفيزيك وبرشا مواد أخرى. كالعادة قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش تعملوا أبوني وتبارتاجيو الفيديو وتبعثوها لأصحابكم. دونك فيديو اليوم إن شاء الله باش نحكيو على الفونكسيون. بالطبيعة الفيديو هذا ثاني، دونك ماذا بيكم اللي ما تفرجش في الفيديو نتاع الفونكسيون يمشي يتفرج عليه. دونك حاجتين على الفونكسيون هي الليكتور جرافيك تاع الفونكسيون والدومين ديفينيسيون. ان شاء الله الفيديو هذا باش تكون على دو بارتي. دونك باش نبداو بارتي الاول. باهي لهنا الكورب نتاع الفونكسيون. دونك نعاود نقول اللي ما تفرجش على الفونكسيون يمشي يتفرج على الفونكسيون باش يفهم بالباهي اش معناتها فونكسيون. دونك في الفونكسيون شفنا اللي عندنا دي زيكس اللي هما لي زونتيسيدون، وشفنا اللي عندنا ليف دو اكس اللي هما لي زيماج. دونك قلنا الفونكسيون كيما الماشين كل عدد نعطيهولها عندها ليماج نتاعو. بالطبيعة إذا هي ديفيني في البوان هذاك تنشوفو من بعد شو معناتها الدومين ديفينيسيون. دونك باش تعلمو من الكورب هذايا لهنا هما لي زيكس، لاكس دي زيكس، لاكس دي زابسيس هو اللي نلقاو فيه لي زونتيسيدون، ولاكس دي زوردوني هو اللي نلقاو فيه لي زيماج لي اف دو اكس. كل بوان كيفاش نقراو. دونك لهنا اخترت كيلكو بوان، البوان هذا، البوان هذا، البوان هذا، البوان هذا، باش نشوفو لي زيماج نتاعهم. باش نبداو بالبوان بالبوان. دونك لو بوان الاولاني هو موان دو. دونك اكس ايكال موان دو. نحب ناخو ليف دو اكس نحسبها، ليف دو موان دو سامحوني، باش نحسبها قداش. دونك ناخو اول حاجه نمشي الاكس نتاعي ايكال موان دو. دونك نجي على لاكس دي زابسيس نفرس على موان دو، هذه الموان دو نشوفها. الموان دو شنو باش تقابل في الكور؟ دونك باش تقابل لو بوان هذا. ثلاث نجي للبوان هذا نعمل بروجيتي نتاعو على لاكس دي زوردوني ونشوفو شنو باش يقابل. دونك باش نلقى لهنا لو موان دو تقابلها موان دو. دونك اف دو موان دو ايكال اوتوماتيكمون موان دو. باهي شوفو لو بوان اللي بعدو اللي هو موان 1.5. دونك بالنسبة لاف دو موان 1.5 مانيش باش نطلع ونهبط خاطر الكورب لهنا كوب لاكس دي زابسيس. وقت الكورب كوب لاكس دي زابسيس في البوان هذاك ليماج نتاعو معناتها يقال زيرو ديريكت. خاطر انت كي باش تمشي تشوف البوان هذا نتاعي الموان 1.5 تشوفو شكون يقابل، باش نلقاه يقابل زيرو على لاكس دي زابسيس. دونك اف دو موان 1.5 هو زيرو. ماذا بينا ديما في الفيديو تو حاليا سي بون. شوفنا لي دوز اكزامبل الاولانيين. نحب كل اكزامبل باش نخدمو تعمل بوز وتحاول تطلع الليماج نتاعو وحدك. تعمل بوز معناتها تو انا باش تعدى نحكي على الاف دو موان زان، باش نحكي على اف دو موان زان، باش تعمل انتي بوز تطلع الاف دو موان زان نتاعو وبعد تكمل الفيديو وتشوف اسكو طلعته بالصحيح ولا. باهي نتعدى اف دو موان زان. دونك باش نجيك العادة اكس ايكال موان زان، نطلع نشوف الكورب نتاعي ومن بعد باش نعمل البروجيتي لهنا باش نشوفها مقابلة شكون. دونك هذايا ان، هذايا 1.5. دونك اف دو موان زان ايكال 1.5. تعداو البوان اللي بعدو اف دو زيرو. دونك لهنا اف دو زيرو هو البوان اللي الكورب نتاعي كوب لاكس ديزوردوني. لهنا اكس ايكال زيرو. دونك كوب لاكس ديزوردوني باش نشوفها الكوردوني نتاع البوان هذا لاكس الكورب واللاكس ديزوردوني. الكوردوني نتاع البوان هذا هو دو زيرو دو. دونك من هنا لهنا نلقى روحي طلعت دو. دونك ليماج دو زيرو ايكال دو. البوان اللي بعدو اف دو ان. دونك كيف كالعادة اف دو ان معناتها اكس ايكال ان. شوف اكس ايكال ان وين، هذه اكس ايكال ان. شوف ليماج نتاعها. دونك باش نهبط لهنا نشوفها شكون تقابل، نجي لهنا نعمل بروجيتي نتاعها. دونك باش تطلعلي اونتر زيرو اي موان زان. دونك هذه موان زان فيرغول 5. نديرو البوان اللي بعدو اف دو دو. دونك كيف اكس ايكال دو. شوف البوان تاعي شكون يقابل، نعمل بروجيتي على لي زوردوني نلقى اف دو دو. اف دو دو ايكال موان دو. باهي دونك لهنا هذه بالنسبة للكتور جرافيك. تو بالنسبة للدومين ديفينيسيون، شوفوا الدومين ديفينيسيون شنو بالضبط كيفاش نخدمو. دونك
نعاود نذكر اللي ما شافش الفيديو الأولى يرجع يشوفها تاع لي فونكسيون. دونك لهنا عندي الفونكسيون نتاعي مثلتها في الفيديو الأول ماشين، تعطيه زونتيسيدون تعطيك دي زيماج، الماشين نتاعي ساعات نعطيها دي ريال ما تنجمش تعمل ليماج نتاعهم. بار اكزومبل هنا نعطيها 3 تعمل 1 sur 3 تعطيني 1 sur 3 ليماج دو 3، نعطيها لموان 1 تعمل 1 sur موان 1 ايكال موان 1، لهنا كي نعطيها 0 تعطيني بروبليم. أي عدد في المات كي نقسم على صفر تعطيني ايرور. مانيش نحكي في لي ليميت، ليميت بالنسبة لجماعة التروازيام اني او الباك هذاك راهو كالكول دي ليميت اكس تنفير زيرو. لهنا راهو نحكيو اكس ايكال زيرو، ان سور زيرو، تروا سور زيرو. كان تحب اعمل بوز خذ كالكولاتريس وشوف ليماج نتاع الزيرو، عامل دو سور زيرو ولا سانك سور زيرو ولا ان سور زيرو، شوف الكالكولاتريس تحطلك. دونك دومين ديفينيسيون شنو هو؟ l'ensemble des éléments de R الأولاني هذوما من لي زونتيسيدون كي بوسيد اون ايماج دون R، معناتها اللي عندهم ايماج باش ناخذو في كل فونكسيون نشوفو شكون اللي عندها ايماج، معناتها لي زيكس اللي عندهم ايماج par F. Autrement dit l'ensemble des éléments de X pour lequel F de X existe، معناتها لي زيكس باش ناخذو اللي ليماج نتاعهم existe. دونك 1 sur X قلنا البروبليم عندي في الزيرو، ما نجمش نقسم على صفر. Racine de X par exemple، racine de X كي ناخذ l'image de 1 باش نعمل racine de 1 égale 1، كان ناخذ l'image de moins 2 نحكيو راهو نخدمو في الإير، معناتها ثم كوتي بالنسبة لجماعة المات في الكومبلكس هذاك راهو حاجة أخرى. دونك مانيش نحكيو على الكومبلكس، نحكيو على الأناليز، نحكيو على racine de moins 2. racine de moins 2 ما تجيش كيف كيف، كان ناخذ نجرب كالكولاتريس نكتب racine de moins 2 تعطيني كيما 1 sur 0 تعطيني كيف كيف غاسين دو موان زان، خاطر الغاسين لازم ديما نعملوه على العدد بوزيتيف سوبيريور ايكال زيرو. بلا نأكد على سوبيريور ايكال زيرو خاطر ثم تلامذة ساعات ثم ديكا يقولك غاسين دو زيرو نيكزيست با، غاسين دو زيرو ايكال زيرو. في لي ليميت عندي ليميت في زيرو بلوس اكزيست، في زيرو موان عندي بروبليم بالنسبة للجماعة اللي تعرف ليميت شنو. اما سينون غاسين دو زيرو راهو ايكال زيرو ما فيهوش بروبليم. دونك racine de moins 2 ما تعداش و moins 1 ما تعداش، كيف كيف l'ensemble des éléments qui possèdent l'image. دونك نفس الديفينيسيون تاع الفونكسيون. لهنا لازم ليكس تكون supérieur ou égal à 0. في l'exemple الأولاني لهنا لازم ليكس تكون différent de 0، هذه الديفيرونس بيناتهم. دونك لهنا عندي بالنسبة اللي يقرأ دوزيام اني خاطر فونكسيون بروميير اني جيرمون باش نقرا فونكسيون فين فونكسيون لينيير زوز ديفيني على الاير وما فيهم حتى بروبليم. دونك ابارتير من دوزيام اني يولي عندي لي تروا بروبليم الاولانيين باش نحكي عليهم تو، اللي هما الا سور بي بصفة عامة في المات ا سور بي لازم البي نتاعي تكون ديفيرونت زيرو. دونك بي ديفيرونت زيرو، دونك ديما كي نلقى ا سور بي ولا نلقى ليكس نتاعي في الفونكسيون نلقى عندي في الدينوميناتور اكس، ديما لازم نجي هذاك نقول لي هو لازم يكون ديفيرون زيرو ونمشي نشوفو وقتاش ديفيرون زيرو. الكا الثاني غاسين دو بي، دونك كيما شفناه بكري قلنا الغاسين دو بي لازم البي تكون سوبيريور او ايكالا زيرو، تبع البي سوبيريور او ايكالا زيرو في الغاسين دو بي. باهي الكا الثالث اللي هما لي دو كا هذوما يتلاقوا مع بعض، شي معناتها عندي راسين في الدينوميناتور، معناتها دو ان لازم البي تكون سوبيريور ايكال زيرو على خاطرها وسط راسين، و دو لازم تكون ديفيرون دو زيرو خاطر كان البي ايكال زيرو لهنا باش تولي لي ا سور قسم دو زيرو اللي هي زيرو. دونك باش تولي الكونديسيون تاعي دونك البي لازمها تكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك يبدا عندي راسين في الفورم هذه ان سور راسين دو بي لازم بي تكون ستريكتومون بوزيتيف. باهي في الكا توا الرابع اللي باش نشوفوه هذايا الكا يخص كان جماعة الباك، جماعة الباك ليكو والمات والسيونس والانفو الكل ابار ليتر بالطبع اللي هو وما يراهوش فوق العام. دونك اللي هي فونكسيون الين دو بي بالنسبة اللي عرفها لازم الين دو بي كان عندي الين دو بي لازم البي ثم كونديسيون لهنا الين دو ان ايكال زيرو الين دو او ايكال ان. دونك بالنسبة اللي عرف الين دونك لازم الين لهنا تكون ستريكتومون البي ستريكتومون بوزيتيف بريسك كيما الكا هذا ميم كونديسيون. دونك يبدا عندي الين
هذوما جينيرالمون بروغرام في السكوندير من البريمير للباك في الدومين ديفينيسيون. هذوما البروبليم اللي لازمني ناخو احتياطاتي منهم. دونك A sur B, B différent de 0. Racine de B, B supérieur ou égal à 0. A sur racine de B, B strictement positif. و ln de B لازم B تكون strictement positif. كان تحب خذ باللي كا بالكا جربهم في الكالكولاتريس ستلقاهم كلهم ما يجيوش. دونك ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو واستنفعتوا منها. كالعادة نوصيكم باش تبارتاجيو الفيديو متاعكم وتبعثوا لاصحابكم باش الفايدة تعم. وما تنساوش ديما تطلوا على البلاتفورم متاعنا lva-academy.com. وان شاء الله ملتقانا في فيديو جديد.